من أسوأ الخرافات اللي الناس مصدقاها ومنتشرة عن ال ADHD خرافة إن دوا ADHD بيخليك زومبي، بيخليك روبوت، بتخسر شخصيتك الحقيقية. يا عم وانت قابلتني أو تعرفني أصلا وتعرف شخصيتي الحقيقية، مش تقابلني الأول ونتعرف على بعض؟ انت عارف كم مرة أنا أخدت الحبة بتاعتي، حبة ال ADHD الدوا يعني، وبعد 3 ساعات من مفعول الدواء في داخلي اللي هو دواء تحفيزي لسه منزعج ومتضايق ومش حاسس بحاجة خالص وزي ما أنا يعني. الفكرة كالآتي: دواء ال ADHD ما بيخليش حد زومبي، دواء ADHD بيساعد دماغك دي تبقى على اللي المفروض تكون عليه من الأول أصلا. ده زي كده يعني، تخيل معايا أنت عايش طول حياتك ونظرك يعني مش واضح، والناس تقول لك أيوة بس النضارة بتخليك مش أنت، النضارة بتغيرك أنت هتشوف الدنيا بطريقة مختلفة بسبب النضارة. أيوة، ما هو ده الهدف، ما هو أنا عايز أشوف بوضوح. دواء ال ADHD ما بيغيرش شخصية الإنسان، هو لو استخدم بطريقة صحيحة ومع استشارة طبيب طبعا بيمكن شخصية الإنسان من الظهور الحقيقي. أنت هتبقى على ما أنت المفروض تبقى عليه، من غير ما دماغك كل شوية تدخل وتلخبط الأمور فيك وفي حياتك وفي دنيتك. يعني أنا أول ما بدأت أخد الدواء من فترة كان فعلا حاجة غريبة بتحصل. قبل كده قبل الدواء ما كنتش أبدأ مشروع وأخلصه وأبدأ 5 مشاريع في نفس الوقت. كنت أحيانا هايبر قوي في حاجة وانسى آكل، كنت قاطع كل الناس اللي حواليا، ما استحملش ان مراتي تتكلم مثلا 20 ثانيه اكون خلاص انا بدات في مشروع، في كتاب جديد في دماغي كده ولا فيديو جديد، خلصينا انا عايز اكمل حياتي، خلاص انا فهمت انت عايزه ايه، هاتي من الاخر. كنت عايش باسلوب كده مهايبر في كل حاجه، او في دماغي مع نفسي كده، مش مع اولادي، مش في دنيتهم، مش في حياتي، جوه هنا عايش جوه هنا. كل ده اتغير لما بدات اخد الدواء. اللي حصل ان المشروع اللي ببدا فيه حتى لو 5 مع بعض كنت اقدر اكملهم. كان في نوع من النظام، من الهيكله، من الاستراكشر الواضح بالنسبه لي. بدات اقدر فعلا اسمع الناس. يعني كنت اقعد في اجتماعات وميتينجز وكده، بدل ما اقعد واحس ان روح هيطلع من جسدي خلاص وخلصونا، كنت اقعد فعلا اسمع وادي واخد اكتر من ساعه وانا قاعد بسمع ومبسوط، مفيش اي مشكله. يعني بطلت فعلا اعيش في دماغي. طبعا الواحد بيتعلم اكتر واكتر مع الدواء المهارات اللي المفروض تساعدك ان انت تقدر تعيش مع الاي دي اتش دي وتتعايش معاه وتتعاون مع دماغك بدون الدواء كمان. فده مش زومبي وده مش بيضيع شخصيتي، ده فعلا بيمكن الشخصيه وبتظهر حقيقتي انا مين، انس بجد. فبلاش ننشر موضوع انه الدواء ده بيقتل شخصيتك. بالعكس والله، الدواء ده في احيان كتير بينقذ الناس فعلا اللي محتاجينه وعايشين مع التحدي ده. بلاش ننشر كلام، مع كل احترامي، في نوع من يعني عدم احترام التحدي الكبير ده للناس. ومش عايز اقول كلام هبل في بعض الاحيان. يعني بحبكم في الله.